فرصة فتح مجال التسجيل من واحدة من الجهتين. في تنفيذ الركنية جابي الآن واحد من أنشط اللاعبين في وسط ميدان فريق أتلتيكو مدريد في القائمة الأول. التغطية بالرأس ما زالت خطيرة. جول. قلت لكم ديجو كوستا خطير، قلت لكم بأن ديجو كوستا ثعلب، قلت لكم بأن ديجو كوستا قط. هذا القط والثعلب يتمكن من فتح مجال التسجيل في الدقيقة 82. ديجو كوستا إذا نسيته لحظة يتذكر الشباك كل لحظة. ديجو كوستا نسيه دفاع الميلان في القائمة الثاني فتذكر بأن الشباك أمامه وسجل بالرأس، ضرب الكرة بالرأس من أمام كريستيان بياتي. أتلتيكو مدريد يفتح مجال التسجيل في السانسيرو. خطأ فادح أن تترك ديجو كوستا لوحده بهذا الشكل. أين أنت يا رامي وأين أنت يا بونيرا من أمام ديجو كوستا؟ ديجو كوستا أبدا لا يترك لوحده، المدافع يجب أن يكون ظلا لديجو كوستا. يا ديجو سيميوني يا أتلتيكو مدريد المتفوق.